السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير البنات والرجال والولاد والميمات؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد، غبرت عليكم، كنت مريضه بزاف، الله يعافينا ويعافيكم. دازت عليا واحد la grippe اللي كبيره، اللي دازت عليا ديال بصح قوية بزاف، لا انا لا وليداتي. الحمد لله، انا دابا في الاواخر ديالها، اللهم لك الحمد. جيت نشارك معكم خارجه خارجه، والحمد لله مبروك علينا الرباح ديال المغرب مع بلجيكا. بالفرحه الصراحة والله الا ولينا نغوتوا في الدار ونحيحوا في الدار. هذا فيديو خفيف ظريف. اول حاجة عمروه ليا ب les likes وال partage. كنظن ان جملة مفيدة في المقدمة ما قلتهاش، حيت عارفه راسي باقا مريضه وعيانه وما مرتاحاش في الهزة ديال التليفون هنا، ولكن بغيت نشارك معكم واحد هذا بنتو سوشي. كيدير هذا restaurant ديال les sushis، راه في الولفه قريب، وكاينين بزاف الناس اللي كيسولوا، كانوا سولوني على يعني شي بلاصة قريبه كيتشهاو هكا السوشي وهذا الاكلات اللي asiatiques و thaï و japonais. مهم هذا راه في الولفه في واد سبو. انا غنشاركو معكم، والدراري هما اللي تشهاو الصراحة السوشي، ومن شحال هادي ما خرجوا. هاد المرضى اللي دازت عليا قوية بزاف، قلت علاش لا من ندير لهم خاطرهم ونخرجوا، واخا c'est trop tard، دابا راه الوقت فات والعشيه هادي وغدا المدرسه، mais ما عندي ما ندير، هادشي اللي كاين. كنشكر المتتبعين اللي كيسقسيو عليا والمتتبعات ديالي، شكرا لكم بزاف، كنقرا التعاليق ديالكم. كنشكر الناس اللي كيتصلوا بيا وكيقولوا لي والو ايمان زعمي زعمي. وتحية لواحد المتتبعه، ما بغيتش نبقى نذكر الاسماء ولكن هي غتعرف راسها، عيطات لي لقاتني مريضه، قلت لها راني، قالت لي وغبرتي، قلت لها راني مريضه ولكن راه نايضه ندير الكريب والقهوه، قالت لي وكنا صايبتيها ولحتيها في la chaîne بعدا وما تغبريش علينا. تحية كبيرة لك حبيبه ديالي، تحية كبيرة للمتتبعين ديالي كاملين. كنشكركم بزاف على التعاليق الزوينة ديالكم. كنشكركم الناس الجداد ديالي، مرحبا بكم، مرحبا مرحبا والف مرحبا، كنشوفكم كاملين، تحية كبيرة لكم، كنبغيكم بزاف. ودابا انا راه كيف ما قالوا راني استأنفت العمل ديالي، صافي ان شاء الله ما نبقاش نغبر عليكم. حبيبي واخ استأنفت العمل ديالي. نوريكم هذا واحد المحل صغير، ولكن ما عرفتش الماكلة ديالهم زوينة ولا لا، ولكن اول مرة غنجربها. لقيتها في la page انستغرام وجيت لعندهم، وهذيك الساعة نقول لكم كانت زوينة نقولها لكم، ما كانت زوينة نقدر ن annuler هذا الفيديو كامل، حيت ما يمكنش نشارك معكم n'importe quoi و n'importe qui واي واحد اللي بان لينا نشاركو معكم، لا خاصني نتاكد ونعرف راه vraiment الماكلة تكون نقية وبنينه. المهم الناس المعاملة وال service زوين. صراحة بانت ليا نقا الصراحه، الدنيا نقية وغزاله. انا غنشارك معكم هنايا على برا. وهذيك الساعة انا خديت ليهم واحد ال plat ديال 36 pièces هكا باش ي déguster و الدراري وصافي. اما انا والله ما j'ai pas envie زعما باش ناكل ولا شي حاجه، و déjà كتعرفوا ملي كتكون la grippe ما كتكونش الشهيه. هادشي اللي كاين، انا نشارك معكم هنايا. هذا هو اللي خديت، plat فيها 36 pièces مخلطين. صافي la sauce ديالو. هذا بنين، هذا واعر. هذا فيه ال saumon وال surimi ولا فيه le goût ديال الجبن ولا واعر. بصح واعر. بعد شويه، بعد شويه، تحركش يدك، خليك معايا. عندك هذا. Sometimes you have to say how it is as well. And I think you're entitled to do that if you like. That makes you just feel you've got Still got responsibility to go out there and face it. If he comes out there and got a microphone in front of him and he said it was a tough game, we sit there and go, oh, everyone says the same. And they don't give their honest opinion. And then there is a balance. كلشي عندنا واعر زوين والله. فيه le goût، فيه البنه الصراحه، كلشي زوين عندهم. انا كنصحكم، غنوريكم دابا غنشارك معكم l'adresse و numéro التليفون ديالو، حيت déjà يستاهل. انا قلت لكم في الاول، كل ما كان زوين ما نشاركوش معاكم. اش نقول لكم، صراحة زوين، يستاهل الدعم، بنين عنده، نقي، خصوصا بنين الصراحه. عنده زوين. انا اختاريت هذه فيها surimi و saumon و l'avocat. انا اختارت هذه. و l'avocat، هادشي اللي فيه. يلا اختار اللي بغيتي. هاد ال restaurant هذا الصراحة زوين والله. يلا عرفتي البنات، الريحة ديال هادو كي دايره، كتحمق و crunchy. البنات، حنا راه هذا مقديناش نكملوه، الصباح كناكلو مقديناش نكملوه، ولكن هذا ريحته كتحمق. Ich weiß nicht, ob es jemals ein einfaches Tor, ob jemals ein einfaches Tor erzielt wurde bei der Weltmeisterschaft. Das darf nicht passieren. ماما، ماما. واخ. Wir haben das Spiel. It may only be their first game of the tournament, but they look to be in the groove already. Spain have blown Costa Rica away. The goal says everything about the night so far. Ferran Torres, que marca su segundo gol en este mundial. رجعت لكم من جديد، نتمنى الفيديو يعجبكم. الصراحة انا كنت في الاول متردده انني واش نحط هذا الفيديو ولا لا، ولكن دابا اكيد اكيد غنحط هذا الفيديو هذا. سبحان الله، ما جاتش بالمظاهر، ما جاتش مشيت ل des restos اللي كبار ومشيت للبلاصات. الاكلات ال asiatiques بحال هكا اللي كبارين، ولكن le goût الصراحة ماشي بحال هذا. هذا محل صغير وجا في شارع واد سبو. كطلعوا على marché الولفه، يعني بحال جايين ال rond-point ديال عمر مختار، كطلعوا tout droit marché الولفه، كتفوتوا ال rond-point الاولى على اليمين، كيبان لكم هو جا على اليمين en face الشركة العامه. محل صغير ولكن راه نقى و le goût كاين صراحه. كلهم كلشي les assortiments كاملين بنانين، يستاهل اننا ندعموا هذا المحل هذا. و déjà قريب لجنان العاليه، يعني هذا هو المحل اللي قريب لينا حنا بالنسبة للناس ديال جنان العالية او الناس ديال الولفه او لا فرح السلام ولا الزبير ولا هنا، جا في الوسط، جا قريب لكل شيء. ماكلته الصراحة بنينه، عجبت تا ولادي. الحاجة اللي سخونة سخونة واللي باردة باردة. بالنسبة لل saumon كتحس به frais، بالنسبة لل surimi كتلقاه حتى هو frais، l'avocat ما فيهاش الكحوله ولا شي حاجه، خضراء بقات بلونها. مهم عجبني بزاف، وهذا المحل نقدر زعما نجي ليه ديما، يعني حببني في السوشي حقيقه. راه كيف ما كتعرفوا السوشي انا ما كناكلوش بزاف، قليل مرة في شحال، ولكن بحال هذا قريب ليا انني في اي وقت نقدر نجي ليه، مثلا deux fois par semaine ولا هادي، حيت ولا في اي وقت رشقات لي على السوشي، حيت عنده بنين الصراحة وعنده زوين. محل صغير ولكن راه غزال. هذا شارع واد سبو. الشركة العامة هو en face. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، دعموني ب les likes وال partage. سمحوا لي الا كنت كندخل ونخرج في الهضرة، راني مريضه ماشي لخاطري، ولكن والله الا جيت قلت نشارك معكم هذا الفيديو comme ça ما تعرفونيش، راني تعرفوني راني باقا حيه. كنبغيكم بزاف وشكرا، وخليوا لي التعاليق ديالكم، راني كنفرح بها بزاف. وفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.